كما قلنا حنا دابا سالينا ليكزرسيس، تقريبا سالينا السؤال الاول اللي هو تيوريك، ولقينا لا سوليسيون غرافيك. السؤال الثاني دابا غندوزو للسؤال الثالث. لي فونت غيال كونستاتي افان بيريود سون لي سويفون. هنايا غادي نحتاجو هاد لي دوني باش نلقاو، باش نديرو لاناليز دي زيكار سور مارج en faisant apparaître des écarts sur composition ونديرو الكومونتير. هنايا لا سوليسيون غنخدمو باش نخرجو السؤال الثالث خصنا نخدمو بلا سوليسيون اللي لقينا اللي هي هادي لا كومبينيزون اوبتيمال. هادي هي اللي غنخدمو بها باش نجاوبو على السؤال الثالث. غادي نهزو هاد لا كومبينيزون هادي ونحطوها. لا كومبينيزون اوبتيمال هي هادي اللي غنخدمو بها السؤال الثالث. هذا هو السؤال الثالث، لاناليز دي زيكار سور مارج. اسئله كما كتشوفوا مرتبطين. هاد لا كومبينيزون اوبتيمال لقينا 7500 في اكس ولقينا 4500 في ايكغيك، يعني بي ا 7500 و بي بي 4500. هنايا لاناليز دي زيكار سور مارج كنديرو في الطابلو هذا. الطابلو فيه بي ا فيه بي بي وهنايا التوتال، يعني غنجمعو هادو نلقاو التوتال. هنايا لا كونتيتي وهنا لا مارج اونيتير كتحسب، وهنا التوتال. لا كونتيتي لا مارج اونيتير والتوتال. هنايا دوني غيال وهنايا دوني بريفيزيونيل. ديما لي دوني غيال دوني بريفيزيونيل. ملي غنجيبو لي دوني غيال، لي دوني غيال كاينين في لي دوني. Les données réelles, les ventes réelles, les ventes réelles constatées en fin de période sont les suivants. Donc PA 7500 باش نكتبوها 7500 هي 7500 والبي بي 6000 باش نكتبوها 6000. هنا بالنسبه لي دوني غيال. لي دوني بريفيزيونيل ملي غنجيبوهم من لا كومبينيزون اوبتيمال اللي لقينا في السؤال اللي قبل هذا. ها هما 7500 تاع بي ا و 4500 تاع بي بي. 4500 مزيان. كيفاش غنلقاو لا مارج اونيتير؟ كنحسبوها لا مارج اونيتير. هنايا عندنا لي دوني غيال غنمشيو نجيبوها من هنا. بي ا 7500 unités avec un taux de marge réalisé de 40%. غادي نجيبو غنحتفظوا ب 40 وغادي نمشيو نرجعو الفوق. غادي نلقاو d'après le service commercial il est possible d'écouler sur le marché 1000 unités PA et 8000 unités PB au prix respectif. غادي نجيبو هاد البري، هاد البري ديال PA وهذا البري ديال PB. غنشدو 280 غادي نضربوها في 40%. 280 غادي نضربوها في 40%، و 350 غادي نضربوها في 30% بالنسبة للبي بي. ميتين وثمانين في 0.4 غادي تعطينا 112. و 350 في 0.3
غادي تعطينا 105. هنا غادي نديرو التوتال 7500 فوا 112 غادي تعطينا 840000. 840000 لا ميم شوز. 6000 فوا 105 غادي تعطينا 630000. 600. دابا غادي ندوزو لي دوني غيال. لي دوني غيال لا ميم شوز. كيفاش غنحسبو لا مارج اونيتير؟ لا مارج اونيتير ديالهم من لي دوني بريفيزيونيل اللي جبناهم من لا كومبينيزون اوبتيمال. اش غنديرو؟ حتى هما غادي نحتاجو فيهم هاد البخي هذا 280 بالنسبه للبي ا و 350 بالنسبه للبي بي باش تفهموا اكثر. غادي نجيبو عندنا 280 ناقص 280 مضروبة 65%. هكا باش كنحسبو لا مارج اونيتير ديال تاع لي دوني بريفيزيونيل. 280 كنقصو منها 280 مضروبة في 65%. منين جبنا 65%؟ منين جبنا 65%؟ جبناها من هنايا، من لي شارج فاريابل اللي كانوا عاطينا لينا. غادي نشدو 280 غنضربوها 65% وغادي نقصوها من 280 غادي تعطينا 98. لا ميم شوز مع بي بي عندنا 350 غادي نقصو منها 350 فوا 60%. نعملوها هنا 350 ناقص 350 فوا 60%. هادشي كله كاين في لي دوني. غادي تعطينا 48 محسوب عندنا 140. غادي نديرو التوتال 7500 في 98 غادي تعطينا 735000 و 4500 في 140 غادي تعطينا 630000. التوتال هنايا كنبغيو التوتال كنحتاجو التوتال هذا غادي تعطينا 1,470,000 وهنايا 1,365,000 اللي كنجمعو بي ا مع بي. هذا هو لاناليز دي زيكار بالنسبه للحساب. هاد لي دوني هادو نحتاجو باش نديرو الاناليز. دابا ندوزو للاناليز. ندوزو للاناليز. écart total sur marge كيساوي لينا مارج ريال
moins marge prévisionnée. La marge réelle moins la marge prévisionnelle, يعني total ديال la marge réelle moins le total de la marge prévisionnelle. اش كتساوي لينا؟ كتساوي مليون ربعمية وسبعين ألف ناقص مليون تلتمية خمسة وستين ألف. غادي تعطينا 105 ألف درهم. هذه هي ليكار توتال سور مارج. هنايا ملي كتخرج لينا لا فالور بوزيتيف كنكتبو فافورابل. ملي كتخرج لينا ريزولتا بوزيتيف كتسمى فافورابل. هذا هو الكومونتير. دابا غادي ندوزو l'écart total égale écart sur volume plus écart sur marge unitaire. Marge unitaire اش كيساوي لينا هذا؟ نبداو بليكار sur volume. نحسبو ليكار سور فوليوم عاد نحسبو ليكار سور مارج يونيتير. غادي نجمعوهم باش نديرو فيريفيكاسيون. نبداو بالايكار سور فوليوم. écart sur volume égale quantité réelle moins quantité prévisionnelle fois la marge unitaire. هكا باش كنحسبوا l'écart sur volume. عندك la quantité réelle moins la quantité prévisionnelle fois la marge unitaire prévisionnelle. La marge unitaire prévisionnelle. نحسبوها. غادي نحسبو la marge unitaire الأولى ديال بي أ وعاد نزيدو عليها la marge unitaire ديال بي بي. غنديرو 7500 الأولى ديال réel, quantité réelle, moins la quantité prévisionnelle, fois la marge unitaire prévisionnelle, fois 98. غادي تعطينا عاد غنزيدو عليها باردون plus la marge, la quantité réelle ديال PP 6000 moins la quantité prévisionnelle 4500 fois la marge unitaire prévisionnelle 140 égale 210 000 dirhams. Alors, le résultat positif, c'est favorable. حسبنا l'écart sur volume. دابا غنمشيو نحسبوا l'écart sur marge unitaire. L'écart sur marge unitaire. Je sais où l'écart sur marge unitaire égale la marge
unitaire réelle moins la marge unitaire prévisionnelle. Fois la quantité réelle. La marge unitaire réelle, moins la marge unitaire prévisionnelle, fois la quantité réelle. Fois la quantité réelle. La quantité réelle. La marge unitaire réelle, il y a 112. Moins 98 fois la quantité réelle اللي هي 7500. غادي نزيدو عليها تاع بي بي 105 moins 140 fois la quantité réelle CLF. Le résultat c'est moins 105 000. هنا هي la résultat négatif يعني défavorable. Défavorable. خشنا la résultat négatif. هنا حسبنا l'écart sur volume وحسبنا l'écart sur marge unitaire. دابا نمشيو نجمعوهم. L'écart total égale l'écart total égale écart sur volume اللي لقينا فيه 210,000 زائد l'écart sur marge unitaire اللي لقينا فيه moins 150,000. غادي نمشيو نحسبوهم. تسمى فيريفيكاسيون. هاد المونطور خصو يخرج لينا نفسو هذا اللي لقينا في l'écart total sur marge. Vérification. Vérification. Écart total égale 210 000. 210 000 moins 150 000 moins 150 000 غادي تعطينا 105 000 dirhams. Le résultat positif c'est favorable. لقينا 105,000 في الاول لقينا 105,000 يعني ليكزارسيس عندنا صحيح. هادو هما لاناليز لي زيكار سور مارش هكا كنحسبوهم. نتمنى الشرح يكون شويه فادكم وسمحوا لي مع الصوت ما كيتسمعش مزيان و ما عنديش تجربه في هذا الشيء. هنا غنوقفوا هنايا باش الفيديو الجاي ان شاء الله غادي ندوزو كيفاش نحسبوا هاد ليكزارسيس كيتحط ديما لي زيكزامان كيفاش نحسبوا كالكول بوغ لاتولي مونتاج كيفاش غادي نحسبوا l'écart sur chaque élément de coût
écart du temps en évidence la part du volume d'activité relative à la production constatée. Je vais dire l'analyse des écarts globaux. Quel فرق ما بين l'analyse des écarts sur marge et l'analyse des écarts globaux. باش غادي نحسبوهم ما غنديروش هاد لو كا هذا اللي في ليكزامان، ولكن غنمشيو نديرو واحد لو كا شامل اللي غنحسبو فيه، اللي غنلقاو فيه كلشي، داكشي اللي كيتحط كوفاك غادي نحسبو الطابلو، غنديرو لا كومباريزون دي زيليمون du coût réel, du coût prévu, du coût préétabli. On va dire les écarts sur coût, les écarts sur volume. On va dire l'analyse des écarts sur coût direct et indirect. Direct et indirect. عاد غادي نديرو اطلاله على هذا l'examen 2015 وغنوقفو هنايا ونتمنى لكم حظ موفق.